السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم معايا في يوميات إحسان. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نحضر معكم طورطات صغار عامرين بالمربى والشكلاط. كيجيو رائعين، كيجيو لذاذ وهشاش وكيذوبوا في الفم. نتمنى يعجبوكم وتجربوهم. تابعوا معايا المقادير والطريقة. بسم الله على بركة الله. كنحتاجو في هذه الوصفة نص كاس ديال السكر كلاصي ولا السكر سنيده تكون رقيقة، 50 غرام، 100 غرام ديال الزبدة في درجة المطبخ، بيضة واحدة، نص كاس ديال الزيت 50 غرام حتى هي، وصاشيه ديال الفاني، ومعلقة صغيرة ديال خمارة. عندي الطحين على حساب الخليط، عندي 350 غرام، تقريبا 3 الكيسان ونص، والطحين على حساب الخليط. المهم الطورطه هذا تحتاجي نص الكاس سكر كلاصي ولا السكر سنيده تخلي رقيق، نص الكاس الزيت، 100 غرام الزبده تقريبا الكاس، ولكن ترطبت فوق الثلاجه قبل ديال تقليت ستاشيان فاني، المعلقه مزينه تخميرت الحلوه، اكورن على حساب الخليط. المهم الا داري غير 350 غرام، تقريبا 3 الكيسان ونص، ولكن هاد نيت تاع كيحيمون الخليط. المهم في الاناء كنديروا الزبده وكنديروا نضيفوا عليهم السكر كلاصي والساشيه ديال الفاني، نخلطوهم مزيان حتى تذوب ديك الزبده. من بعد كنضيفوا البيض والزيت، كنخلطوهم مزيان، من بعد كنضيفوا الطحين. المهم ما نتاسي غير حراره نخلط نقص الزبده، نقص السكر كلاصي، نخلط ديميك، نقص الفاني، ندخل داك يذوب الزبدين مزيان، نقص نيت تقليت، نخلطها حتى كتكشمس الزبدين، نزيد الزيت، تخلط مزيان، نقني تا كورن. المهم كورن تخمير تنتكا، ولكن كورن تينو تكلاتين تكالي ميك كيحيمونا تكل العجين، زود العجين الصابلي صافي. من بعد كنخلطو مزيان العناصر حتى تدخل ديك البيضه مع الخليط ديال الزبده، ومن بعد كنضيفو ديك الزيت حتى هي تخلط مزيان مع المكونات صافي. وكنزيدو الطحين كنزيدو غير شويه بشويه. المهم العجينه تكون بحال ديال الصابلي. من بعد ما جمعتها كناخذوا الثلث ديال العجين، كنديروه في البلاستيك الغذائي وكنديروه في المجمد باش يشد راسو.
المهم اللي حتى جنح رد نتاسيتولو تاع العجين، رد نتقع البلاستيك الغذائي، رد نتقع الفريغو باش يقار. دابا عندي هاد المول ديال الكاب كيك بلا ما ندهنوهم، كناخذوا شويه ديال العجين، المهم شويه ديال العجين كويرات، نديروا فيه كويرات وكنحطوهم يكونوا في واحد القياس صافي. ومن بعد كنبسطوهم بحال كيما كنديروا لي كيش. غير ساعد المول الكاب كيك بلا يدهن، وساعد العجينه كيسكاحتي مدورين، حاول كنتحيل العبار صافي. من بعد درت نتبسط سيدو زانخ كدار كي تكون لون. المهم هاد زرب مانيك زودو كنخلي نسكري لي كيش. من بعد ما كملت العجينه كامله نحاولوا تكون رقيقه ما تكونش غليظه صافي. كنعمرهم بالكونفيتور ديال المشماش ولا ديال الفريز ولا الشكلاط اللي عندكم، اللي متوفر عندكم في الدار. يقدر ديروهم بثلاثه، ديروا واحد الصف ديال الفريز وواحد الصف ديال المشماش وواحد الصف ديال الشكلاط. انا درت غير ديال الفريز والشكلاط، كيجيو زوينين، كيجيو لذاذ بزاف. المهم اللي حكوا لكم مال العجينه اللي سرح العجين حمسها للمولان. المهم نتحاول اي سديد العجينه دوري يزور صافي. نتعمر الكونفيتور المشماش ولا ديال الفريز ولا ديال الشكلاط. المهم كيكح ديال الفريز ديك راه الشكلاط. المهم يقدر كون انت كمية نصف قلتي لي الكونفيتور الفريز، نصف قلتي لي الكونفيتور المشماش، نصف قلتي لي الشكلاط. هذه حتى كتفولكي. هنا خديت الحكاكه الغليظه وخديت العجين اللي دخلنا المجمد، بديت كنحك فيه، نحك نحاول نحطو فوق، نغطي به الكونفيتور وداك الشكلاط. غير دوزي عند الحكاكه اللي غليظ، سي عند العجين اللي نكاع الفريكو، تحاول عرفتي تحكو حكينا يجي الكونفيتور عند الشكلاط. هو كيجي على هذا الشكل. كندخلوه للفران على 200 درجه، كنشعلو الفوق والتحت حتى كيتحمر. هو ملي خرجتو كيجي على هذا الشكل. وزينتو بشويه ديال السكر كلاصي، وتزين على حسب الرغبه. المهم رت نشمسو فران، فران رت نتشعل على 200 درجه، رت نشعلو في لاديز الدار كيحمر صافي. رت نتقى السكر كلاصي. ها هي ملي حليتها كتجي على هذا الشكل، كتجي رائعه. نتمنى تعجبكم وتجربوها وما غندموش عليها. كتذوب في الفم وسهله في التحضير. نتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم. كنشكركم بزاف، كنشكركم على التشجيعات ديالكم والتعاليق ديالكم. اللي مازال ما مشاركش في القناه يشارك ويفعل الجرس باش يوصلكم كل جديد. اديها اللي حضرت معها التشكال الشكله، درت التشكات فولكي، جربات ستوره بلا تندم. تمنى كون يعجب الفيديو نغصاد، تمنى كون يعجب الوصفه نغصاد، تمنى عسيت تجرب التشكات فولكي. كنت نشكره بزاف على تشجيعات النون، والنور يشارك القناه يشارك يفعل الجرس باش يكون لكم كل جديد. اتمنى كنت تعجب الوصفات اليوم تكح القناه. بصحتكم وراحتكم، الى اللقاء، الى فيديو جديد، الى ان شاء الله.